نعم استاذ اوقف، خلي فهمك، انا ما اريد تمثيل، انا اريد اروح اسال البيت. حبيبي. تمام، شلونك حبيبي استاذ؟ الله يسلمك. شنو هاي؟ بس اوقف اوقف. شنو هاي؟ من اقول لك اطلع اطلع. من هنا؟ ليش ما تطلع؟ من هنا اروح بس. انت اول شيء تجاوزت علي اخويا. شنو؟ انا بحياتي مو حاكي عليك، انا ما احب. خلي اروح خلي اروح، ما اريد تمثيل. اخويا من اجابك؟ بس افهمني اخوي، من اجابك؟ جابني هذا مزيد. حبيبي انت وياه اطلع برا. اطلع برا. اوقف، خلي اروح هيجي، تعال تعال هيجي تعال. اولا انت جبتني ب casting كلك، زين؟ اوقف. اطلع برا. بس خلي اسمع، جابني ب casting كلك، زين؟ هاي اول شغله مال تضحكون على الشباب casting. حبيبي، حبيبي. casting مال حبيبي، اسمع خلي افهمه. يلا. مال تجيبون على الشباب casting كلك وما ذني السوالف. اقف، اقف، تالي يجيبون اقف، هذا يتمرقص على التيك توك يطوا دور. اقف. هذا فن. حبيبي حبيبي، اول شيء ما حد محاكي وياك، لا تطيح. بس اوقف اوقف اوقف، بس اوقف، ما اريد ما اريد تهديد، ما اريد. اطلع برا، يلا اطلع برا. تعال وياي. اطلع، عوفه. تعال. يلا. لا لا، خليه يجي خليه يجي خليه يجي. عوفه. خليه يجي. عوفه. خليه يجي، casting كلك ما يستحون. انت شنو جايب اليوم؟ ها؟ يلا اطلع. تعال. اطلع برا اطلع برا اطلع برا. بس هجيبه. اطلع برا اطلع برا اطلع برا. انت شنو تريد؟ بس خليه تتعارك؟ يجي. لا مو هو، انا ما اتعارك وياك، لا. ليش ما تتعارك وياك؟ ما اتعارك وياك، بس اطلع برا. جابني ب casting كلك دا يكذب علي، دا يكذب علي. تمام، اسمع اسمع. يمكم. إيه، يلا يلا يمكم يمكم يمكم، casting كلك تضحكون على الشباب على البنات، ما تستحون ما تستحون ما تستحون. كاميرا. لا ما تستحون. كاميرا خفية.